مباشرة من سد كوتية أسردون، والأجواء الربيعية ما شاء الله. قمح الله يبارك. القمح هنا راه دار السبولة. ها هو ذا جانب آخر من سد كودية أسردون، ما شاء الله تبارك الرحمن. أجواء بانورامية خرافية، ربيعية مشمسة وهادئة. الله غير خير كبير. الله يبارك. شوفوا هذا الشنف السلجق البري هذا. جمال الجمال ما شاء الله. شوفوا الجمال الله يبارك. هذا جزء من سد كوتية أسردون. الله يبارك ما شاء الله. هذا هنا يا فول، هذا الاصفر الشنف ما شاء الله. مملك المعز اللي سارحين.